فقط. لكن الا كنتي كتمارس الرياضة وكتفهم في الرياضه، ما الا ما كنتي كتفهم في الرياضه، كنتي كتعشق انك تتفرج في مقاطع فيديو، تفرج مع راسك واستمتع في النزال بلا ما تبقى دير شي تحليل ماشي هو هذاك. لا انتم المروك، لا ريكو فيرهوفن دار لكم، لا ريكو هو الحلقة اللي دايرة لكم، لا وكذا لا وكذا لا وكذا. انما حدثنا عن ابطالك انت. لهذا حتى انا وليت كنحط لكم الفيديوهات ديال ال shorts بين مقاتلين المغاربة ومقاتلين الجزائريين باش نشوف التعليق ديالكم نتوما اللي كتنتقدوا المقاتلين المغاربة كيفاش غادي تكون، واش غادي تعلقوا على النزال مباشره. يعني كما كتشوفوا النزال اللي كنحط لكم في الاخر ديال المقاتلين المغاربة والمقاتلين الجزائريين، يعني جولات اولى يسقطون المقاتلين المغاربة المقاتلين الجزائريين في الجولات الاولى، يسقطونهم بضرباتهم القاضية المرعبه. ابى من ابى وكره من كره، المقاتلين المغاربة هم المسيطرون على المنظمات القتالية بصفة عامه. اخوكم وصديقكم عثمان، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.